لك هاي ايش تسوي؟ بس اوقف اوقف. شكو؟ يابا العارضة يمكن بيها عواج. لك يا عرضه بها عواج، احنا بملعب الشعب. جيب لي العدة، ما عليك، حتى لو ملعب الشعب جيب لي العدة على السريع. صعبة والله صعبة. اوبريت مال الريمات. لاول مرة بالعراق 19-9، مشاهير العرب ضد مشاهير العراق. يلا ملوكه. ايش وخر يلا. اليوم راح اتحدى العرب، شوفوا العرب. الملعب الشعب. نزلت على الشارع العام، الثانية هي هناك. اخلص هذا الشارع كله. وهسه احنا بملعب الشعب مثل ما تشوفون قدامكم، بنص الملعب يفترون ويلعبون، وهنا راح تكون اللعبة. هاي الشباب موجودين وراح يجون بعد. هاي هنا مال نهائي كأس العراق. من تقول ملعب الشعب افر؟ اي. اي وبعدين ترجع لنا. ما ترجع لنا. خلصت. اثنين ثلاثة بلش. لك هاي ايش تسوي؟ بس اوقف اوقف. شكو؟ يابا العارضة يمكن بيها عواج. لك يا عرضه بها عواج، احنا بملعب الشعب. جيب لي العدة، ما عليك، حتى لو ملعب الشعب جيب لي العدة على السريع. بعدين نشيك المقاعد. هنا هاي مال ال VIP فوق، لا هاي ال VIP بس صاير بيها. هنا مال وسائل الاعلام. هذا الملعب من فوق. يعني احنا فوق ملعب الشعب نصور ونسوي تحضيرات. راحت على المي. يلا ملوكه. السلام عليكم. اوبريت مال الريمات. انا هو. واحد اثنين ثلاثة. 19-9. يلا عيني. واحد اثنين ثلاثة. ما دام هذول الخرسان. واحد اثنين ثلاثة. ها يلا. لأول مرة بالعراق 19-9، مشاهير العرب ضد مشاهير العراق. صرع بالكاميرا، صرع بالكاميرا، صرع. لا ويا هاي صدق. يلا بس يلا. نص الملعب. تسوي تسوي. هسه نجاوب. صعبة والله صعبة. جول. هم خلي يحجونه يا نزلت نزلت قطهم اياه. تعال حبيبي. اخذ الطوبه. تعال. تعالوا قبل جدار، تعالوا قبل جدار. ايش وخر يلا. صعد العراق الف الحمد. وين بغيت الطوبه؟ يا بتسوي. اوه. والله. هو شنو وياه؟ شنو وياه؟ عليكم السلام حبيبي. صعدها. ما لا ما تصدق انت جعفر جعفر. هسه يلا. نوسي. ضربة جزاء دقيقة 94 والجمهور متروك كله يصيح عليه. وين الجمهور؟ منا 94 والجمهور كله متروس. صوت الجمهور. هاي sound effect هذا. بالمونتاج نخليه. اذا قوم نصعد كاس العالم. يلا. لا هاي قوية. اليوم راح اتحدى العرب. شوفوا العرب. لا هذا العرب. زين نتحدى. والله سوي تكتيك تكتيك. تكتيك انت اول. لا انت الاول. لا انت اول. لا انت اخير انت لا شيء. يلا تكتيك. ضحك يلا العب انت. يلا انا تكتيك. يلا. اللي يسوى اكثر يعني العراق يفوز على العرب. يا علي احمد يردونك 34 40. لا 37 50. 40 يلا 40 يلا. يردوك احمد يردوك. عوفه عوفه عوفه. 41 42. انت ضد هذا بالعرب. يلا. ارفع عليها ارفع عليها. يلا. شوت ما توصل. يلا وصلت. سؤالات تلعبها. لا بس خليها بالوسط. لا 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 خطير. بالنص بالنص خليها. لا بحساب انت ما وقعد كفك. وقتي. احمد اذا سجل علي راح اعود اتحداك. يلا. احمد اذا تسجل علي اعطيك $1000. يلا بعد شو تريد؟ وبنيه. على مود البنية مو على مود الدولار. شنو وتر- حجر تليفوني تليفوني تعال شوف الحلقة. هاشم. عايش برا بالمي. اسجل 5. برا طلعنا من الملعب. ننتظركم يوم 19، ومثل ما شفتوا ال vlog، vlog سريع شيء.